السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده بقى خلصنا الطعام الكشري. على روح ابو واحده من السعوديه مطلعه 20 علبه. فندعوا له بقى كده يا جماعه بالرحمه و... وتعالوا بقى نشوف واحنا بنقفل الاوردر بتاعنا. شايفين الكشري عامل ازاي؟ العيال بتاكل قبل الايه، قبل الستاند كده. فننضف الحاجه عشان دي حاجه طالعه لله. شايفين العلبه؟ كده بقى يا جماعه نكون خلصنا الاوردر بتاعنا. ولو حد عايز اي اوردر يبعت لي وانا اعمله له ان شاء الله واطلعه له برده لله، والثواب ليه طبعا. وربنا يجازيكم خير على كل الناس اللي كانت موجوده معايا في البث، وربنا يسعدكم. واقول لكم بقى السلام عليكم.